ابو رائد، تاكل ملوخية؟ ملوخية؟ انت طيار؟ صباح الخير كابتن. وكان طموحه انه يصير في يوم من الايام طيار عظيم يحلق في السماء زي العصافير. شبوا لكم الزبال، قلنا المغامرات هو العالم. سدوا اللي بدكم اياه، بس هو مش طيار. نزينا ما بصير طيار جيه. ايش لابسك؟ ايش كسر؟ قلت نهاري منحت مثل حمار. ابو رائد كابتن، اوه متعة احسن من هيك عبس. اجيب لك شقفة من نيويورك لك. كل هالكتب والعلم نعم النظافة. كان يا ما كان، قبل مدة من الزمان في واحد اسمه كابتن أبو رائد.